نقيم ندوة بالتعاون مع مديرية الزراعة والمستشفى البيطري والمركز الإرشاد التدريبي في المثنى حول ندوة علمية تخصصية، وبالتعاون مع جامعة المثنى كلية الطب البيطري بتوفير أساتذة اختصاص حول هذا الموضوع اللي هو مرض الحد من انتشار مرض إنفلونزا الطيور. للعلم أنه المحافظة خالية من هذا المرض حسب التقارير الرسمية التي تصدر طبعا يوميا. الإجراءات الوقائية هي اكو إجراءات يعني رسمية، هي من ضمنها أنه هو منع الطيور الداجنة دخول المحافظة.